مثل ما الشوارع العامة إلها قوانين، الفروع همينة إلها قوانين. شنو هي القوانين مالتها؟ لازم نعرفها. أولا، أول قانون تعرفينه بالفروع وتمشين عليه هو هذا، ومو بس أنت، كل السواق يمشون على هذا القانون ما يغيرونه، هو أنه يكون ال side الأيمن هو side ك. يعني مثل هسه هذا الشارع هنا ال side الأيمن وذاك ال side الأيسر، تمام؟ فأنا دائما يكون شنو side ي؟ side ي هو يكون الأيمن. هذا أول قانون تتعلمينه بالفروع اللي كل الناس تمشي عليه، تعتمد عليه، لأن هو هذا فد شي ماشيين عليه قانونيا. طيب، بعد شنو عندي؟ عندي أنه أنا الفروع اللي أدخل بيها فروع رئيسية، فروع ثانوية. الفروع الرئيسية اللي هي هذا يسمونه الفرع الرئيسي للمنطقة. يعني دا تشوفين كل الفروع اللي الداخلية دا تشوفيها وين تطلع؟ تطلع على هذا الفرع الرئيسي، تمام؟ احنا هذا ما نقدر نعتبره شارع عام ولا نقدر نعتبره فرع عادي، وإنما نقدر.